مساء الخير عليكم، Azul fellawen، مرحبا بيكم على chaîne la maman et la fille. شكون منكم اللي تشهت هذا الخبز بالثوم الثلاثي الاوراق؟ حنا بالقبيليه نقولوا vivace وبالروميه يقولوا ail triquetre. Voilà. وهاد الطمينه تاع العسل الحر والزبده، الله الله. اليوم راني شوية enrhumée مع هاد البرد وكاع، donc راهي la voix تاعي مكسره. تشهيتهم هكا باش نغطسهم في زيت الزيتون. هاد الخبز نغطسها في زيت الزيتون، déjà زيت الزيتون مليحة للصحه. وتاني هذا كيما نقولوا الطمينه تاني درتها بالزبده ودرتها بالعسل الحر، voilà، مليحة تاني la voix. وراني نشرب غير في اتاي مع الليمون مع النعناع ونبات القرص والقرنفل والثوم مع البيض، voilà. نوديش هو ال vivace السقيه اللي شي طوحو بحالي ظل غد سي طاق تكوزي طوحا في تفتحه ولا خصني قراي في ربخام ناس حقار برثو الحرور ضغطني ديك وقديش هو ساقي الخطري يانا غاس الزيت وزمور تجضيط ولا اروع كنقان ورا ثاني وتخر طمينه ولا كميني صافي الشرهات ماشي حاشا. Donc نعاود سيني قراي كان يقلن فيراكي الا عندنا نظن mais داكي فيراكي ولا خصني قراي ناس حقا برد حلول راح ديك الساعة نسيسنا خص الزيت يكون زمور تجضيط زيدو زمور حمله ما تسيسنا الحاجة ما تسوق كان كان وحدس وخطي يتالي دوازي. Donc ناس السكت سيسنا صغرو ما قد vivace دار رحمه ولا شوك غالا الا واش existe نظن خير با راني قيمة شي طوح ناس والله ارد خدمة السك الحاجة سكري دهوان هو الطمينه خدمة اختي ستمم تحرورت bien sûr فتاغش تاكينو ثم تحرورت اني غاس اوذي، voilà. خدمة غاس la semoule كي سفلا راني غاس شي طوح القرفه تزام تلهي كلش راني غاس الكاكاوات اريفاكي ناس تشتشا، voilà. والسنة قوثر كان ذي الليم وذي ثمم في الزيت et ça va mieux d'ailleurs. ويتسغلي au point de تنكر غالا mais بحبحه في شي لغشي طوح mais يمكن ما راهلش غوتيك غالا مليح ال vrai ولي وضع ال vrai تاع واحد وضع الصا هذا دار حما داير شحال فرح اللي ما كدولي القراية ماما ذيني كنكون نحمل السكر تصبر نكون ديني غوسناكي وفي غد يون الغماد ماني غا كنت تفغ غورس يعني je l'ai conseillé à pas mal de gens ولاد نيثني وفان غورس ذا زيضوف صروميت لوختي زيضوف قلب مثل فلاس تزرمت les bienfaits c'est un anti-inflammatoire يسعى خير les bienfaits. Donc يمكنني تكسرتيد سخلا ضغط الا تاي. Donc مالا تخدم لاتاي تخدم شي طوح زيضوف تخدم شي طوح النعناع تخدم شي طوح القرفه تخدم شي طوح les clous de girofle نا قرنفل مثل ولا تاياكي. ومن بعد سارنوغ شي طوح الليم وني يبغى نسير après سكر وني يبغى نسير ثمم في اكني وني يهوى مديت داغن avant تصب داغن زمان تتصام شتي طوح كان كاين الليم. ومن بعد سارنو مثاغن جايت نغسنا ثمم اتسمشحم ثكني داغن ثلها غتخدم مثل la recette اللي كنت تفكر يومين كي عدان ني كنت تخدم مثل اللفت اداغم اللفت ومن بعد استخدم مثل كي تخمشت ومن بعد السمير مثل داخل نسكر نغ ثممت نغ سكر كنت مثل كنت هوا. ومن بعد اتجمت الشطوحه لما غي ولا ما يخدم الشغل ال sirop اماني نسد غانا من ال sirop اتسومت داغنا كني داغني لها. Voilà la période ديال la période كنتينا la période كن اللي مسقو مثل la vitamine C داغنت لها تشينا تشمتي شحال ومي تزمرمت تلها. Voilà c'est des petites astuces كي كنخدم كخام خير les antibiotiques bien sûr ما يلي لاق mais ما يلي ذا بحالي كان كي je préfère تخدم مثل كل كذا كتسيمت الشغل كي كخام كلي مثلا يا غرافيه كنت روح مثل الطبيب هذا سيم ثاغن خدمت خير لا تيشيرت انو مثاس ثملالت داخل. تشمت تاكن تحمى داغن. Voilà هاثا كوشو كنخدم de toute façon خير les recettes كي وبحري كنت تخدمه دي la chaîne ينو ما تبغى تتوري تتوغال les anciennes vidéos ني وكليا تيشيرت زيضوف البصل اللفت وكل كذا كي كليا ذي الحاجة يلهاني الصحة. ما ونخدمنا لا غين لهان او نخدمنا غين يفوحن. اشو كان نشوف غادي نيغ ايثي قد يسعان la tension ني ومي تصبو مليح وستقوث نتا تيشيرت. Voilà خاطر ما تصوب la tension سنتا سانون تيشيرت تاعنا تصوب اكثر، donc c'est à éviter. هذا نخدم une salade mimosa. Donc نبداو كوكاكي en deux. هكا كاينين la salade كي ميموزا كل ثيكل شو تخدمها toujours قاعه كنت اين تسعة في كوخام خدمت الساقيه. فيغاس خدمة شي طوح bon شي طوح la ciboulette نغ ما تسعة شي طوح المعدنوس غير كنتي هو نغ زعما شي طوح زمور زيزاو نغ شي طوح ال blanc de poulet يقول لي شي طوح donc يزمر كاين كيقدر شي طوح. Sinon d'habitude خدمة le thon اسانو ال jaune d'œuf فاكي اسانو la mayonnaise اسني ما يساغ هذا le thon خدمة la mayonnaise كان كل ال jaune d'œuf اكني كنتي هو راكن l'essentiel ديبرو ينفقاون كنت كيساكي décidé غاد mélanger ال blanc de poulet كي سيرنو غازمور زيزاو يزمع كذا مشطوحه كل ciboulette كي. Donc الدماغ le jaune d'œuf فاكيا voilà je vais laisser كان ال blanc d'œuf فاكيا هذا هكا. كما قلت لكم اليوم نديرو السلطة تاع ميموزا. سمحوا لي على هاد la voix تاعي، قلت لكم اليوم راهي la voix تاعي في حاله راهي مهرده. Donc اليوم نديرو السلطة تاع ميموزا كل خطره كيفاش نديرها. Donc خطره نديرها بلا مايونيز وهاد ال jaune d'œuf، خطره نديرها بال jaune d'œuf ولا مايونيز نزيد le thon، وخطره نديرها بلا ciboulette ولا voilà ولا هاد les chutes تاع ال blanc de poulet وشوية تاع الزيتون كيما اليوم الزيتون الخضر. ديروا كيما حبيتو. اليوم اختاريت نديرها بهذا ال blanc de poulet هكا باش ياكلوها parce que كاين اللي ما يحبوش ال thon في الدار. Donc c'est pour ça voilà خلطوا لها شوية تاع ال ciboulette ولا شوية تاع المعدنوس ولا خلطوهم بين جوج voilà هكا. حبيتو تاني تخلطوا لها شوية تاع ال maïs كيف كيف يجي مليح تاني. دوكا نجيب كمية من هاد la mayonnaise. هاد la mayonnaise درتها في الدار. خلطوا هاد الخلوطه نسخلطوا خلوطه كي كلي نعاود تدنكل طولين وبالخام وتنحمل. Donc c'est pour ça ساكي بدل غاسل شي طوح لا نسرنوغ شي طوح ال poivre noir اسرنوغ شي طوح الملح. قلت لكم هنا دوك نزيد شوية تاع فلفل الكحل وشوية تاع الملح ولا لهاد الخليط ونخلطوه. ومن بعد نجيب la poche à douille ونديرو داخل، ومن بعد نعمر هذا ال blanc d'œuf ولا هذا البيض الابيض تاع البيضة. Voilà تقدروا تعمروهم ب la cuillère برك، وتقدروا بصح كي ديروها هكا في la poche à douille يكون ال travail تاعكم نقي. Voilà ما تسيح لكمش. نعم كنت تزمرمت تسامامت كان directement كي تخنجيت ما تبغانت اما انا ما تخممت كي la poche à douille تلهو خاطر تعمرمت كي تخشطني والسمس مثالي وكدوني تاكلي ثورا غاستنا كان دي البلايا la salade. هذا قلت لكم في هذه الجهة راني درت طبسي تاع شوية تاع شلاطه، ودوكا راني نعمر هذا ال blanc d'œuf هذا بهذا الخليط ونديرهم نبلاسيهم هنايا في هاد. السلطة اللي وجدت في هذا الطبسي. ومن بعد هنا كي voilà كي تحمروا كاع هذو هذا ال blanc d'œuf، ديروا شوية تاع المعدنوس الفوق، ولا ديروا شوية تاع هذوك la ciboulette هذيك اللي بقات لكم، ولا ديروا كيما انا شوية تاع la ciboulette ودرت شوية تاع الطوماطيش صغيرة وشوية تاع الزيتون. Voilà، راني décoré ت بها هكا باش تعطي الالوان. هنا كنت ما فهمت décoré كانت la ciboulette تقام في كاس وفلاش يطوح la ciboulette نغشي طوح المعدنوس. نا ما فهمت décoré كامل كي نخدم غاس نفسا كي وزموره زيزاو وكلشي كي تحط الطوماطيش كان كي ندفك les couleurs. ثاني هي la salade la mimosa كان سويني لين كخامي غاون une bonne salade شي طوح طوماطيش décorée les olives ني vertes لازم كان كشي طوح les olives غاس juste pour donner de la couleur اكني ادي تاتيريا. Voilà لكي يكون شهي. انا هاوليك ال plat تاعي تاع اليوم، هاوليك واش تاكل. تاع كوكوس اني غا شي طوح العدس، البطاطا، تزروديات. Et voilà, j'ai fait le tour et c'est très très bon. C'est un vrai délice. الزيت تجضت، الفلفل تقرحانت the top. درت شوية تاع بركوكس بصح ماشي تاع اليد، بركوكس تاع العجائن. درت البطاطا زروديه وشوية تاع العدس مع زيت الزيتون جديدة رائع. سيلين زرا خطيتك بركوكس كيا. Donc سيلين je la laisse اتتشل la salade كي وكذا البطاطينس. انت تخاطر سني ما تسبغو كلي بركوكس سكسو انت toujours تقريبا تالي فيت. Allez, je vous dis au revoir à la vidéo prochaine, إن شاء الله.